السلام عليكم. معكم استاذ منير شبوع، استاذ اللغه الفرنسيه. نكملوا لي فيديو ديالنا والدروس ديالنا، واليوم راح نديروا لي سبستيتو غراماتيكو الجزء الرابع. معناتها درنا 3 فيديو مع التكست هيستوريك. اليوم نبداو الاجزاء الاخرى اللي قعدونا في لي سبستيتو غراماتيكو، وراح نشوفوا لي برونون relatifs. Les pronoms relatifs, bien sûr, qui n'ont les substituts grammaticaux, c'est pour éviter la répétition. Parce que nous faisons pour ne pas répéter un mot, nous utilisons des pronoms, maintenant les pronoms relatifs. Les pronoms relatifs, on a زوج منهم. عندنا اللي راح نشوفوهم bien sûr. عندنا les pronoms relatifs simples. معناتها فيهم جزء واحد، كلمة واحدة متكونة من جزء واحد. وعندنا لي برونون كومبوزي اللي هما ان شاء الله راح نشوفوهم في فيديو واحد اخرى. نديرو برك لي برونون سامبل، ومن بعد نزيد ندير فيديو واحد اخرى على كومبوزي باش ما نطولوش بزاف في لا فيديو. دونك لي برونون ريلاتيف كومبوزي هما متكونين من زوج اجزاء، سواء تكون بريبوزيسيون بلس ان برونون ريلاتيف ولا ان ارتيكل بلس برونون ريلاتيف، ما يهمش ومن بعد نعرفوهم. Alors نبداو بدون اطاله، راح نشوفوا هاد الربعه كي كو دون او. alors شيء مهم جدا، حاجه تري امبورطون. كي تعود على ان سوجي، على فاعل. كو تعود على مفعول به مباشر، ان سي او دي. دون دي او ان تي تعود على ان سي او اي، مفعول به غير مباشر، complément d'objet indirect. COD complément d'objet direct. Ou تعود على un CCL ou un CCT, un complément circonstanciel de lieu, un complément circonstanciel de temps. ظرف مكان وظرف زمان. alors حاجة مهمة ثانية، sujet و COD و COE هادو يعودوا على qui bien sûr que dans ولا qui que dans يعودوا على هذا لو سوجي سي او دي ولا سي او اي. لازم يكونوا دي نون، لازم يكونوا اسماء دي نون. ما يقدروش يرومبلاسيو، ما يقدروش يعودوا على دي زادجيكتيف ولا دي زادفيرب وحدهم. لا يقدروا يكونوا دي نون ومعاهم دي زادجيكتيف ولا دي زادفيرب. لي زادجيكتيف هما الصفات، لي زادفيرب نورمالمون ظروف هكذا. دونك لي نون يكون معاهم ادجيكتيف ادفيرب، بصح كي كو دون ما يرومبلاسيش لي زادجيكتيف و لي زادفيرب. شدوها مليح في راسكم. ودوك نجيكم من الاخر تاع الاخر كيفاش تلقاو لو سبستيتو تاع كي كو دون. تبعوا معايا نواصلوا في ليكسبليكاسيون ديالنا. دونك il remplace des noms masculins, féminins, singuliers ولا pluriel. ما يهمناش، ماشي لازم يكون فيمينا. معناتها كي نقول كي لازم يكون فيمينا ولا لازم يكون بلوريال. نو ما يهمناش، نيمبورت كال مو، نيمبورت كال جونغ، نيمبورت كال نومبر. لو جونغ فيمينا ماسكولين ولا لو نومبر سينغولي ولا بلوريال، ما يهمش. ما تدخلوش في مخكم هاد الحكايه دوكا مع لي برونون سامبل. في لي برونون كومبوزي حكايه واحده اخرى ندخلوا فيهم هذا. دونك il remplace معناتها نحطوهم في بلاصه دي نون. J'insiste à les noms. Des noms masculins, féminins, singuliers ou pluriels. Ça. Ils renvoient, يعودون souvent à l'antécédent. هذه تعمل الاخر هذه. واش تحب تلقى على الماشي يعودوا واش يرومبلاسيو هاد لي برونون، هاد الثلاثه هادو. روح لونتيسيدون. لونتيسيدون واش معناتها؟ لونتيسيدون هي الكلمه التي تسبقهم. الكلمة التي تسبقهم ما لازمش تكون ان فيرب، لازم تكون دو ناتور غراماتيكال ان نون. معناتها لا ناتور الطبيعة النحوية تاع الكلمة اللي تكون قبلهم لازم يكون ان نون، اسم. لازم يكون ان نون، ان سوجي، ان سي او دي ولا ان سي او اي هكذا. دونك ديما كي تكون عندك اون فراز شوف الكلمه اللي قبلها. الا بغيت الكلمه اللي قبلها راهي فعل، لا ما ديرهاش. الا بغيت قبلها ان نون شك فيها، معناتها هذيك هي صح. شوفوا ان اكزومبل. نبداو اول حاجه بكي.
J'ai mangé la pomme qui se trouvait sur la table. J'ai mangé كليت تفاحة اللي كانت على طاولة. صح. عندي لهنا يقول لك السؤال يقول لك أكي ولا أكوا renvoie كي على من يعود كي هنا. كي لهنا نقول لكم نحوسوا على لونتيسيدون. نجي نشوف لونتيسيدون لهنا ونفيريفي اسكو راهو ان نون. وي راهو ان نون. دونك يدخل نيشيك. ما نحوش نفهم الى فيمينا ماسكولين سانغولير بلوريال. ما نحوش نفهم. الوغ راهو ان نون سي بون تري بيان. دونك انا واش قلت لكم لهنا كي remplace ان سوجي يولي على الفاعل. واش ندير؟ حنا واش قلنا كي نستعملوهم بور ايفيتي لا ريبيتيسيون باش نتفاداو التكرار. هكذا تبعوا معايا. سي كوم سي راني نقول جي مونجي لا بوم في بلاصه كي حنا قلنا باش نتفاداو التكرار نحط لا بوم ونشوف نزيد نفيريفي اسكو راني صحيح ولا لا. Se trouver sur la table. Qu'est-ce qui se trouvait sur la table? La pomme. Alors, la pomme, je crois qu'on a deux phrases séparées. La pomme se trouvait sur la table. La pomme se trouvait sur la table. La pomme اللي كي حطيتها في بلاصه كي في الجمله واش راهي؟ واش راهي لا فونكسيون تاعها؟ لا فونكسيون تاعها هي سوجي، هي اللي راهي تقوم بالفعل، هي اللي راهي تحرك في الفعل. دونك لا بوم سو تروفي سور لا تابل. لا بوم هي اللي كانت معناتها هي الفاعل، داكور، هي لو سوجي. دونك هنايا لا بوم هذه باش ما عاودناهاش حطينا في بلاصتها كي. دونك pour remplacer un sujet je mets qui. Donc c'est comme si on a j'ai mangé la pomme se trouvait sur la table. باش نتفاداو هذه تاع la pomme نديرو في بلاصتها qui. وكي renvoie à la pomme هنايا à la pomme راهو un nom وعنده fonction تاع sujet، عنده la fonction العمل تاعو الدور تاعو هو سي لو سوجي، داكور. كاين بتيت اسيوس مؤشر ثاني تيخليكم تعرفوا على من يعود كي. دي فوا ماشي دائما مي راح يعاودكم تلقاو قبل لو نون هذاك لو لا لي الابوستروف ان اون دي يكون دي فوا يكون مؤشر ثاني، دي فوا يكون مؤشر. نعاود كي renvoie à un sujet. Qui renvoie à un sujet. معناتها كي تحطوا في بلاصه كي الكلمه هذه، كي تحطوا في بلاصه كي الكلمه هذيك اللي راكم شاكين فيها، اذا الجمله تاعكم راهي صحيحه معناتها كي نقول لا بون سو تروفي سور لا تابل جمله صحيحه، هذاك هو لو سبستيتيو، هذاك هو لو مو كي رونفوا ا كي. اذا حطيتوا الكلمه هذيك لهنايا وجاتكم الجمله ماشي لوجيك غير منطقيه ما عندها حتى معنى معناتها راكم غالطين. سي كلير صح. نشوفوا دوكا مثال تاع واش نشوفوا المثال تاع que. Alors, la brosse, ما جبتهاش معليش نمسحو بيدينا. شنو نديرو الوقت؟ Alors نشوفوا المثال تاع que. Mon père, baba, abi, mon père a aimé, mon père a aimé la voiture que j'ai acheté. معناتها mon papa الاب ديالي عجباتو السياره لا فواتور اللي شريتها. هكذا قلنا كو renvoie à un COD مفعول به مباشر ان كومبليمون دوبجي ديريكت. شوفوا معايا انا قلت لكم ثاني يعاود يولي لونتيسيدون. شوفوا هاد لا فراز mon père a aimé la voiture que j'ai acheté نزيدو لها que j'ai acheté quoi. عاد يطرح السؤال j'ai acheté quoi. j'ai acheté وشنو كي نقول كوا باش نلقى سي او دي
la voiture. J'ai acheté la voiture. Donc هنايا le complément d'objet direct المفعول به المباشر في الجملة وين راح يكون؟ ما راحش يكون في أول الجملة، ما راحش يكون الكلمة الأولى، ما راحش يكون قبل لو فيرب. خطرات يقدر يكون قبل لو فيرب، مي عامة لو كومبليمون دوبجي ديريكت يجي مور لو فيرب. يجي مور لو فيرب. ها كي طرح السؤال نقول جي اشتي كوا، نجاوب ونشوف اسكو الجملة تاعي صحيحة. جي اشتي لا فواتور. جي اشتي لا فواتور الجملة تاعي راهي صحيحة. دونك ها هنا ندخل شك بلي سي لا فواتور. هكذا صح. دونك هنايا واش عندي؟ على بالي بلي هذا عنده لا فونكسيون تاع سي او دي، لا فواتور عندها فونكسيون تاع سي او دي في الجمله الثانيه. هنا كونسي راني نقول مون بير ا ايمي لا فواتور، جي اشتي لا فواتور. هكذا جي اشتي لا فواتور صح. قلت لكم ثاني يعاود يقول لي على لونتيسيدون لو بلو سوفون كو لونتيسيدون هي الكلمه اللي تسبق لو برونون ريلاتيف. كو هاي كلمه هاوني لونتيسيدون، هذا هو لونتيسيدون. دونك راني نزيد كونفيرمي بلي لا فواتور هو البديل. نزيد نكونفيرمي بحاجه واحده اخرى ثاني، نزيد نكونفيرمي باش نشوف اسكو سي ان نون. قلنا هنايا لو سوجي كومبليمون دوبجي ديال سي او اي راح يكون لا ناتور غراماتيكال ديالو، الطبيعه النحويه ديالو راح تكون اسم. لا فواتور اسم. دونك خلاص عندي انتيسيدون وعندي نون، وزيد كونفيرمي الثاني بالكومبليمون دوبجي ديالو. حطيته في بلاص في الجمله الثانيه، نحيت الكو حطيته في الجمله الثانيه، لقيته باللي في الجمله جا صحيح. دونك راني نزيد كونفيرمي ثلاث حاجات. اول حاجه سي او دي، ثاني حاجه بلونتيسيدون، ثالث حاجه عرفت باللي عنده طبيعه نحويه اللي هي لو نون. وكاين مؤشر اللي قلت لكم عليه ثاني اللي هي لا ان اون دي ايتترا. هكذا طيب بيان. نشوفوا دوكا المثال تاع دونك. تبعوا مليح معايا المثال تاع دونك. Alors, je me suis réveillé. Là, non. هذا ماشي المثال تاعنا. On évoquera. سوف نتحدث. On évoquera le sujet. الموضوع. نتكلم على الموضوع. dont je t'ai parlé demain. معناتها راح نطلقوا للموضوع اللي تحدثنا عليه، اللي هدرت لك عليه بلوتو غدوه ان شاء الله. demain. هاي قلنا هنايا dont remplace un COI, un complément d'objet indirect, مفعول به غير مباشر. On évoquera le sujet dont je t'ai parlé demain. نطرحوا السؤال باش نلقاو COI. Alors, je t'ai parlé de quoi? باش نلقاو COI نطرحوا السؤال de quoi, de qui, à quoi, avec qui, avec quoi, sans qui, sans quoi, etc. De quoi? نطرحوا السؤال de quoi ونشوفوا اسكو كي نحطوا مور لو فيرب، نحط لو مو هذاك اللي لقيتو مور لو فيرب نلقى لا ريبونس. جو تي بارلي دو، هنايا عندي لو سوجي، ما نقولوش دو لو، نقولو دو. داكور. جو تي بارلي دو سوجي. هضرت لك على لو سوجي، الجمله تاعي راهي صحيحه انا كي نقول جو تي بارلي دو سوجي. حكيت لك على لو سوجي اللي هضرنا فيه. حكيت لك على لو سوجي صح. طيب بيان. دونك هنا يدخلني شك في واش في لو سوجي. دونك هاد لو سوجي هذا كي نحطو هنا في لافراز تولي عنده فونكسيون تاع سي او دي، سي او اي باردون. نزيد دوكا نشوف اسكو راهو انتيسيدون، معناتها اسكو هاد لو سوجي هذا راهو جاي قبل لو برونون دون. راهو
جاي قبل لو برونون دون اسكو راهو اسم ان نون لو سوجي وي عنده لا فونكسيون تاع ان نون خلاص مالا سي بون دونك دون سو كا لا ريبونس تاعي راهي صحيحه مؤشر واحد اخر ثاني راه عندي ثاني لو كيما قلت لكم لو لا ايتترا راني لقيت لهنايا لا ريبونس دونك فو فوايي لهنايا باش نلقاو كي كو دون souvent c'est l'antécédent كلمه اللي تبخم سي لو بلو سوفون كلمه اللي تبخم دي فوا كلمه هذه اللي تبخم تكون ان ادجيكتيف ان ادفيرب لا زيد شوف الكلمه اللي قبلها الا كان ان فيرب شوف الكلمه اللي قبلها نو ماشي هذا هو داكور دونك فو فوايي بلي هنايا رانا فريمون ندبرو في دي زيتاب كيفاش تجاوب كيفاش تلقى لا ريبونس دونك تبع هاد لي زيتاب امبوسيبل تروح لك لا ريبونس امبوسيبل تروح لك لا ريبونس نزيدو نشوفو دوكا le pronom ou qui renvoie au CCL ou qui renvoie au CCT. Donc, on dit que là, ça, on a donné. Voilà. Je vous donne des exemples. Tiens, ou. Bon, نبداو نشوفو تاعو la ville ou la maison où la maison où j'habitais, la maison où j'habitais était magnifique. كانت رائعة. دار اللي كنت ساكن فيها كانت مانيفيك شابة بزاف رائعة. Alors, où renvoie soit un CCL ou un CCT. ظرف مكان ولا ظرف زمان. Alors هنايا او تو سامبلومون راهي ساهله او حوس على المكان ولا ظرف المكان اللي كان من قبل. دونك لهنايا او لا ميزون هاولي رابيدمون ما نديروش سي ال خلاص هذه هي لا ريبونس ديالي. اون بليس دو سا راهي اونتيسيدون. هنايا او تقدر ما تكونش اونتيسيدون تقدر تكون كلمه قبلها بالبزاف. مي المهم نتوما ركزوا شويه مع لونتيسيدون وعرفوا بلي او تولي السي سي ال كومبليمون سيركونستانسيال دو لو ظرف دو ليو ظرف مكان. الوغ جابيتي كي نطرح السؤال باش نلقى سي ال واش نقول او اين كنت اسكن. جابيتي était magnifique. J'habitais la maison. كنت نسكن في دار. هذيك لا ريبونس راهي صحيحه. دونك من الاخر الاو تحوس على لو تحوس على المكان ظرف المكان. نشوفوا مثال تاع سي سي تي. شوفوا المثال تاع سي سي تي. Alors, je me suis réveillé. Je me suis réveillé au moment où mon frère s'apprêtait à dormir. S'apprêter à dormir. Alors, je me suis réveillé au moment. Note. في الوقت اللي خويا كان رايح يرقد. Alors, هنايا où renvoie à quoi? Renvoie à un CCT. Je me suis réveillé au moment où mon frère s'apprêtait à dormir. صح. Où renvoie لهنا un CCT. كيفاش عرفت بلي كان CCT؟ لا خاطر قبل وهذا في الجمله ما كانش ان ليو ما كانش ان ليو كاين او مومون
هنايا عندي تي. هاد الجمله ما تركزوش معاها بزاف، وما تركزوش بزاف مع الكو، وما تركزوش بزاف مع دون. ركزوا بزاف مع كي اي كو. هادو هما الزوج اللي مهمين بزاف واللي لا كيسيون طيح عليهم بزاف في الباكالوريا. نشوفوا دوكا امثله تاع سوجي باك. الوغ نحكمو سوجي تاع 2019 العام اللي فات، لغات اجنبيه. مثال باك تاع لغات اجنبيه. الوغ هايديك اون فيريتابل الجمله هايديك يقول لك à quoi renvoie qui une véritable psychose, une véritable psychose الهلع خوف de l'attentat s'empare des Européens. S'empare des Européens. هاي دالك لهنايا كي سوجي باك 2019 لغات أجنبية. qui réagissent par des ratonnades. انت راك حابس الفرنسي ولا راكي حابسه الفرنسي مغلوقه الفرنسي، ما تفهميش كاع هاد الكلمات. تبعي لي زيتاب اللي قلت لك عليهم، ما تكسرش راسك. الوغ هايا نجيو هنايا يقول لك اكوا رونفوا كي رونفوا ا وشنو ا ان سوجي. الوغ كي réagissent par des ratonnades. شكون هما هادو اللي ils ont réagir par des ratonnades؟ نحوس على الجواب. نبدا نسيي نشوف لي زوروبيان. Les Européens réagissent par des ratonnades. Oui, peut-être. S'empare, on a s'empare, c'est un verbe, c'est un verbe. L'attentat réagissent par l'attentat. واحد réagissent هنا عندي ENT هنايا عندي شوفوا هنا مليح شوفوا كيفاش تقدروا تلقاو لا ريبونس. ENT معناتها لازم يكون بلوريال. هذه حاجة مهمة جدا. هنا لازم يكون الكلمة اللي تسبقها لازم تكون في البلوريال. S'empare verbe on a l'attentat là, véritable là, psychose non. واش قاعد لي هنا؟ قاعد لي des Européens. ولو كان ترماركيو هنا des Européens راهي بالاس. شوف هنا مازال كاع ما خممتش كاع نخمم لهنايا مازال ما طبقت لي زيتاب ديالي. هنا عندي بلوريال دونك لو سوجي هذا لازم يكون في البلوريال. دونك هنا اوروبيان راني توسوس لهنا توسوس لي زوروبيان. هذه كي نكتبها des Européens. توسوس لها هايا توسوس لي زوروبيان. هاكا نكتبها ما مانيش فاهم واش معناتها لي زوروبيان. اوروبيان معليش نكتبها يا سيدي. راني كتبتها دوكا ومن بعد واش قلت لكم انا قلت لكم تولي على لونتيسيدون. لونتيسيدون هاكا الكلمه اللي قبلها. وي هاي الكلمه اللي قبلها تقدر تكون كلمه واحده اخرى لهنا بينها وبين كي يقدر يكون ان ادجكتيف ما يهمش صح. اسيدي يقولوا يهم كاينه كلمه واحده اخرى كيفاش تعرف؟ دونك راني قلت لك لازم يكون ان نون. لازم يكون ان نون. دونك راهي ان نون وراهي انتيسيدون. زين كي نحط هادوكا في الجمله الثانيه معناتها كي نحي كي ونحط في بلاصه هذيك الكلمه لازم الجمله تكون صحيحه. الوغ des Européens الأوروبيون réagissent par des ratonnades. الجمله تاعها صحيحه عندها معنى سي لوجيك. معناتها لي زوروبيان هنا عندها لا فونكسيون تاع سوجي. الدور تاعها هنا في هذه الجمله راهي سوجي هي اللي راهي تقوم بالفعل. لي زوروبيان هما اللي ils ont réagi. D'accord. Donc هنايا عندي لو سوجي وراني كونفيرميت بليك لا ريبونس تاعي راهي صحيحه.